السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله الدرس ديالنا غيكون كيفاش غادي نخيطوا الثوب، يعني الاثواب المطاطيه، الثوب اللي كيتجبد اللي كيتيري كنقولوها حنايا بسميتو. هانتوما الثوب كيتيري بزاف، يعني كيفاش غادي نخيطوا بالطريقة الصحيحة باش غادي نخيطوه بالطرسان ان شاء الله يا ربي باش تجينا الخدمة يعني نيشان. هذا الدرس هذا ان شاء الله اليوم خدمت واحد الجلابه كتيري بزاف، وفكرت ان شاء الله باش غادي ندير لكم الدرس باش تستافدوا منه، ندير لكم فيديو. انتم كيف ما شفتوا دابا الا خيطنا نيشان ان شاء الله شوفوا كيفاش غادي يجينا سميتو الثوب كيفاش غادي يجينا ان شاء الله. بسم الله. دابا غادي نخيط عادي. دابا ان شاء الله غادي نخيط عادي باش تشوفوا كيفاش غادي يجيو الطراسن فيها. بسم الله. نفسخو هاد الشيء باش نبداو من جديد. الماكينة ما كانتش عندي مصوبه. بسم الله. دابا غادي نخيط normal وتشوفوا كيفاش غادي يجي المفتل. ما غادي نجبد ما والو، يعني غادي نخيط عادي وتشوفوا المفتل كيفاش غادي يجينا. هاي كنحط يدي وصافي. هذا المشكل هذا كيلقاو فيه بزاف المشاكل الناس اللي مبتدئة، وخصوصا كاين حتى الصناعية اللي تيلقاو فيه المشكل كيجيهم. بصراحة تنعرف الصناعية اللي قدامين في الحرفة وكتجي بعد شي مرة جلابه موجه كما تنقولوا متيريه بزاف. اما هو الحل ديالو بسيط. هانتوما كيف ما شفتوا كيفاش جات الجلابه ديالنا، جات موجه، جات عوجه، يعني normalement خصو يجي هكا باش يجي مطلوق. شوف كيفاش هكا بحرجه نيشان، وملي كنطلقوا الثوب شوف كيفاش كيبان. نتوما كيف ما شوف كيفاش كيبان الثوب ديالنا، ما فيه ما يتشاف. يعني ان شاء الله يا ربي غادي ندير لكم شرح كيفاش غادي نتفاداو هذا المشكل هذا، وغادي يجيكم يعني ان شاء الله الخياطة عادية. دابا يعني غالبا دابا رجعوا التوابات اللي كيتيريو كيتجبدوا، لهذا ان شاء الله هذا الدرس غادي يكون غادي تستافدوا منه. غادي نقطعوا بلاصة اللي صوبنا منها باش ما يبانش فيها العيب. باش نبداو بلاصة جديدة. غادي نجيو ان شاء الله باذن الله لهذا. لاحظوا معايا هذا هو اللي كنت فايت لي درت واحد الشرح عليه، سميتو في ال groupe ديالنا، ديال سميتو التابع للقناة. هذا كنت درت له الشرح علاش كيصلح. هذا ماشي راه دايرينه ديكور، هذا هو ملي كتزيرو، انتم ملي كتزيرو كيبريسي سميتو السنان مع الصباط، يعني كيبرك على الصباط باش كيكون كيدوز مع السنان، يعني بواحد كيكون مزير بزاف كما تنقولوا حنا كيبريسي. الا رخفناه انتم كيف ما شفتوا دابا كنرخفوا، هادي غير دايرينها صافي ميزان. اما هو ماشي تدوروا هادي، هذا راه واخا تدوروها ما عندها باش تنفعكم هاد سميتو هادي، وانما دوروا هذا هو اللي خصكم تدوروه ان شاء الله. غادي تفسخوه تقريبا لاقصى درجه، يبقى فيه غير شوية ان شاء الله باذن الله. ما تفسخوش كامل باش ما يفلت لكمش، وانما فسخوه باش ما يبقاش، باش الصباط انتم الصباط يمكن لي نحركو غير بيدي، نطلعو غير بيدي. شوف يعني ما بقاش كيبرك عليه بقوة باش يضرب مع باش يتحكم مع السنان بواحد القوة. هكا ان شاء الله باذن الله غادي يكون الطرسان ديالنا ان شاء الله يعني الخدمة ديالو عادية، وانما لا دابا غادي ندوز عادي. هانتو ما غاديش نقيس كاع في سميتو. كاينين الناس اللي كيقول لك دير السكوتش، زعما الصراحة ديك الطريقة انايا شفتها في بعض لي فيديوهات، يعني بصراحة ما خداماش، وانما الطريقة ان شاء الله غادي تخدم. ديما رخف هذا، منين ترخف هذا ان شاء الله ما غاديش تبقى تيري لك سميتو. انتم عادي كنمشي ان شاء الله باذن الله. وحاول ما امكن تجبد الطرسان، تجبدو ما ترخفوش، من الاحسن ديه مزير. اللهم يجي مشنوق في الخدمه، الا مشى تجاك مشنوق هنا في الخدمة راه عنده الحل. شوفوا ها انتم، انا غادي نشنقو شوية في الخدمة باش نقول لكم الحال ديالو ان شاء الله باذن الله. الى ربما شنقتوه انتم دابا كيمشي عادي، واخا ما كان الصراحة ما غاديش نشنقو في الخدمة وغادي يمشي لي عادي باذن الله. حيت علاش؟ ولات الماكينة غادية مرتاحه. انتم الخدمة جات يعني عاديه، ما فيهاش كاع سميتو، غادية مطلوقه. غادي ندوز ان شاء الله يا ربي الطرسان ديالي. كنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى الدرس هذا يعني تستافدوا منه، والكثير ان شاء الله اللي غادي يستافد منه. غادي ندوز الطرسان ان شاء الله يا ربي. غادي نحاول غادي نخرج الطرسان ديالي. هانتوما كيف ما جات عادية، جات عادية ما فيهاش داك سميتو، فيهاش داك المواج كما تنقولوا، ما جاتش موجه. شوف حتى لا جاتكم شتي في هذا الثوب هذا اللي متيري، حتى لا جاكم المفتل ولا الطرسان يعني مشنوق، احسن ما يجيكم متيري. الا جاكم مشنوق غادي تشدو غير هكا وغادي تجبدوه، غادي تقد لبلاصتو. وانما لا جاك موج راه ما عندكش الحل ديالو، ما عندكش الحل بتاتا ديالو. اما لا جاك مثلا مشنوق يعني الخدمة مزيره كما تنقولوا، جا مثلا مزير هكا غير غادي تجبدو غادي يرجع لبلاصتو. وانما لا جاك موج راه ما غاديش عنده الحل. وكنتمنى من عند الله سبحانه وتعالى يعني هاد الدرس تكونوا استفدتوا منه ان شاء الله يا ربي. غدا ان شاء الله ندير لكم فيديو اخر، كونوا في الموعد. وما تنساوش اللي كنقول لكم ديما، اللي اول مرة تيشوف الفيديو ديال الفيديوهات ديالنا ديال قناة خياطتي، ما فيها باس يشارك معنا في القناة، يضغط اشتراك تحت الفيديو. واللي تبارك الله ما شاء الله ديما تيتبعونا يتفاعلوا معنا في التعاليق وديروا like للفيديو، بارطاجيو الفيديو. وما تنساوش تدخلوا عندنا ال groupe، راه غادي نديرو في ال description تحت من الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yeah. Swirl. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.